واش عارف ان كاينين جوج ديال الكواكب في المجموعة الشمسية ديالنا، الشتا ديالهم ما كتصبش ماء وانما كتصب الماس. العلماء اكدوا باللي في كوكب نبتون واورانوس ان الشتا تما ما كتصبش عبارة على ماء وانما على اطنان ديال الالماس. كيفاش كتوقع هاد الظاهرة هذه؟ هاد الظاهرة كتنتج نتيجة ديال تواجد غاز الميثان بكثرة في هاد جوج ديال الكواكب، مما كيؤدي انه كيضرب البرق تماك، كيوقع واحد التفكك ديال داك غاز الميثان وكيعطينا الكربون. هاد الكربون هذا كيتحول نتيجة ديال الضغط والحرارة المرتفعين تماك، كيعطينا الالماس اللي تندوي عليه دابا. والعلماء تاكدوا بانه كاين بحور ديال الالماس سائله ووسطها كاين جبال ديال الالماس المتجمده. والسؤال اللي جاك في راسك دابا هو علاش ما نطلعوش ونشوفوا داك الالماس اللي موجود تماك؟ السبب اللي حول لينا الشتا الالماس هو السبب النيت اللي غادي يخلينا ما نطلعوش، لان اقوى مركبة صنعها الانسان ما غاديش تصبر لذاك الضغط اللي كاين تماك وغادي تفرقع في جزء من الثانية.